يا الله يا رب عليك، يا فتاح يا عليم يا رزاق. الله وياك يمه، الله وياك، محروس وليدي. يمه اقول لو جايبه فاره هاي اللي يغسلون بيها سيارات احسن من الصونده. يمه غير هي هاي عاداتنا القديمة، اللي يطلع يذبون وراه مي حتى يرجع سالم. انا راح ارجع سمكة ابشرك، ادري غير يذبون وراه مي بطاسه، خو مو بصوند. انت تدرين هذا المي ذبيتيه يغسل له كم سيارة؟ تدرين هذا المي ذبيتيه كم خبطه تشمنتوا بيه؟ تدرين هذا المي ذبيتيه يغسل له كم طفل؟ على كيفك. تدرين هذا يا يمه على كيفك، فدوى اروح لك على كيفك. هسه ما تقول لي راح المي اسده، هسه بس روح انت مرتاح، اللي يسمعك يقول ذبت مي دجله كله وراه. يا وليدي دي روح، لا تتاخر على محل امية. الله وياك عمري، الله وياك. يمه فدوى اروح لك، ادعي لي ارد اطلع الاول. بجاهك يا ربي، بجاهك يا الهي، طلع وليدي اول على محل امية، بجاهك يا رب. يمه انا راح اطلع مبلل، ما اطلع الاول، دخل اروح. الله وياك يمه، الله وياك، محروس وليدي.